ليت الوقوف بوادي السير إجباري، وليت جارك يا وادي الشتا جاري. لعلني من رؤى وجدي القديم به أرتاد مسا لجنيات أشعاري. وما يضر أخا الأردن كسوته، جديدها أن يحل يوما لأطماري. وليس في ليلة تقطى بصحبتكم، لو أنصف الناس ما يزري بأقداري. فليس للعود مهما افتن ضاربه شجو الربابة عند السامع الجاري. بين الخرابيش لا عمري يضيع سدى، ولا يضيق الهدى ذرعا بأطواري. إن التحرر لا يعني الوقوف على شفا أشمة، ولكن جرفه هاري. بين الخرابيش لا عبد ولا أمة، ولا أرقاء في أزياء أحراري. ولا جنات ولا أرض يدرجها دم زكي ولا أخاذ بالثار. بين الخرابيش لا حرص ولا طمع، ولا احتراب على فلس ودينار. الكل زط، مساواة محققة، تنفي الفوارق بين الجار والجار. الناس ما الناس؟ عبدان القوي بهم ما بالمطية من مهماز مغواري. ويشمخون بآناف مروضة على التمرغ في أعتاب جباري. لكن الناس أجلاس من دامت سعادته، أرينبا كان أم ذا لبدة ضاري. والناس كالكاس ما عادت مودتهم على الوفي لهم إلا بأضراري. بين الخرابيش لا كذب ولا ملق، ولا وشاة ولا رواد أخباري. ليت الوقوف بوادي السير إجباري، وليت جارك يا وادي الشتاء جاري. الوقوف بوادي السير إجباري، وليت جارك يا وادي الشتاء جاري. لعلني من رؤى وجد القديم به أرتاد مسا لجنيات أشعاري. وعلني قبل أن تبيض مسربتي ويقتضي عرف جدواهن إنكاري. وتنتهي نبرات الوجد من نغمي، ولا يعود يغني الشوق قيثاري. فألمس الشوق في أطلال ذاكرتي، وألمح الحب في أشلاء أوتاري. في تأويل مشواري ظننتني جشت عن طرد الهوى، فإذا حسابه لم يزل في دفتري. ظننتني جزت عن طرد الله.
فهمت زهدا ورحت بي وما توهمت زهدا ورحت به أعلل النفس غير الواقع الجاري شتان شتان بين شعوري في حقيقته وبين رجعك يا أصداء أفكاري فليتق الله فليتق الله فليتق الله من ظن الهيانا بهم غيا فما بالهوى العذري من عاري الناس الناس قالوا دعوني من مقالتهم وما به أرجف الراوون أخباري الناس الناس قالوا دعوني من مقالتهم وما به أرجف الراوون أخباري فليس للعود فليس للعود فليس للعود مهما افتن ضاربه شجو الربابة عند السامع الحاري خد